كفاليا. بالعقل على الكتاب يا بوعلام، بالعقل. بالعقل قلت لك. اش بك هذا؟ واش راك دير هذا؟ واش راك دير؟ هاو نزيدو قدام راح نترسموا لهنا ولا؟ يا بوعلام يرحم والديك، فهمني واش من الريحة ويطبع فيك القدام. بالحملاوي. بالحملاوي؟ شكون هذا بالحملاوي هذا؟ بالحملاوي الفلاق، ما تسمعش به. الفلاق خاطيني نقول لك صح. هاي كي كانت فرنسا شد عقبو حدور في هذه البلاد، كي كانوا خاوتنا مقملين مزفتين حالتهم حالة النازعات يغرقن، كي كانوا انا والدي يقراو القران في قلوبهم ويبايعوا الوكالين الحلوف، وكي كنت انا مولا 12 سنة والخنونه خرجت لي لهنا. خلينا من الخناين، قول لي شكون بالحملاوي قبل؟ هو بالحملاوي كان يبيع الخضرة في السوق، والناس كل حاسبينه مهبول، خاطر كان يقول aujourd'hui les mandarines demain les grenades يا والخير القدام العرب. بالحملاوي كان مربي 5 كلاب وكان مسميهم الف الباء تاء الجيم الحاء. هذا ما صابش الجواتي بالعربية يسمي بها الكلاب. يا والكلاب نتاعو عرب، انت واش بيك؟ وتعرفوا شنو يقول؟ كان يقول الانبياء والصحابة اللي حبهم ربي يدوروا بهم الملائكة، واللي طاحوا رخصوا ندلوا يدوروا بهم الكلاب، وعنده الحق. معلوم عنده الحق، هذا ما يكون غير كلب مع الكلاب. حاشاك. الحملاوي مات شهيد. الله يرحمه. روح يا زمان وجا يا زمان، لا بان لا بالحملاوي لا هو لا كلابو حتى النهار اللي جابوه وحطوه في بلاصة السوق، صدره مخرخب بالرصاص وكلابو مرميين عليه، كان شاد في يده شليق مصور عليه اعلام الجزائر، وهذيك اول مرة لناس ال village شافوا فيها اعلام الجزائر. يا والخير القدام على يا اخي وجوه المندرين يا اخي، يا اخي وجوه المندرين يا اخي، يا اخي وجوه المندرين يا اخي. شوف وبقى نزيد نقول لك، يبقى واحد الخطرة بالحملاوي ابو علام كان ماشي في الزنقة وطبع واحد القوريه بلا ما دار بالعاني، قالت له هي tu peux pas faire attention espèce sale arabe. تعرفوا واش قال لها هو؟ قال لها nous sommes sales à cause de vous, vous êtes propres grâce à nous, mais il viendra un jour on fera la lessive. هذا بالحملاوي راح مع la lessive. بالحملاوي كان يهضر الفرنسيسة وكان يحلى السب بالفرنسيسة، bougnoule picot sale arabe salaud salopard، كان كاع حافظهم par cœur. حتى النهار اللي جابوه وحطوه في بلاصة السوق، صدره مخرخب بالرصاص وكلابه مرميين عليه. واش راك تحلحل مصباح وانت تحلحل يا اخي، تحلحل يا اخي. اسمع اسمع، انا كان اسمي SNP العربي. كي تقلت الجزائر وطلبت منها تبدل لي اسمي وسميت روحي بالحملاوي بوعلام. الشهداء يسموا عليهم بلايص، يسموا عليهم سايد، يسموا عليهم طرق، يبقى انا حسبت روحي طريق وسميت روحي بالحملاوي بوعلام. Aujourd'hui les mandarines, demain les grenades, يا والخير القدام العرب.